يا حاج، انا الصراحه يا حاجه ما بقتش بتفائل بدخلتك مع حبيبه بابا في ايدك كده. انا بحس ان في محصلين داخلين عليا. اه والله. خير يا حاجه، حبيبه بابا زعلانه ليه؟ رحله تبع المدرسه؟ رحله ايه يا حاج؟ رحله إيه؟ المدارس اصلا بادئه بقالها اسبوع، لحقوا يعملوا رحلات امتى؟ انا مش عارف. ما هي دي مدارس باريس سان جيرمان اللي انت موديها لها دي، فلوس فلوس فلوس. انا مش عارف دي مدارس ايه. اه والله. استغفر الله العظيم يا رب. ماشي يا حاج ماشي، يا جت على الرحله يعني تلاقي السندباد ولا حاجه ب 100 جنيه. ماشي يا حاج احجزيها لي. ها؟ مش السندباد؟ اه، امال حبيبه بابا عايزه تروحي فين؟ ها؟ اكوا بارك؟ ايه اكوا بارك؟ ايه اكوا بارك ده يا حاج؟ مش دي الفلتر الخمس مراحل اللي جوه ولا دي؟ ها؟ شو؟ اه لا، طب ماشي ماشي يا حاج، احجزيها لها. هتلاقيها بكام يعني؟ احجزيها لها يا حاجه وخلاص، ما جاتش على دي. اه ها؟ 1500 جنيه؟ هي دي اللي ب 1500؟ هي دي اللي ب 1500 جنيه يا حبيبه بابا؟ قالوا لك الرحله ب 1500 جنيه النفر؟ لا والله. لا لا، دي ايه دي يا حاجه؟ دي مش رحله يا حبيبه بابا، دي شهر عسل دي اللي انت رايحاها دي مش رحله. اه اكوا بارك ايه؟ فينك يا حماده وفين ايامك؟ والله والله كان نعمه في حياتي. كان نعمه. الرحله الوحيده اللي راحها كانت مصنع الكاكولا. اه كانت ب 3 جنيه، خدوه شربوه حاجه ساعه وجابوه على الظهر وخلاص على كده. دي الرحله عند حماد. لكن دي ايه؟ دي اكوا بارك ايه؟ امال في ثانويه عامه هيودوكوا البيت الابيض ولا ايه ده؟ انا مش فاهم دي ايه يا حاجه المدارس دي، اقسم بالله. استغفر الله العظيم يا رب. امشي يا حاج، امشي يا حاجه ومشوها من قدامي.